صاحب السمو الملكي الأمير أحمد بن سلمان، أحمد بن فهد بن سلمان بن عبد العزيز، أصحاب السمو والمعالي والسعادة، السيدات والسادة، الحفل الكريم، حبينا نحييكم تحية سعودية فما يصير فيها تكلفة. حياكم الله في إثراء، في ليلة مليئة بالثراء، مكتنزة بالإثراء، كيف لا وهي ليلة البدر، حيث تحتفي إثراء بصاحب السمو الملكي الأمير بدر بن عبد المحسن، رائداً ثقافياً ألهم الشعراء والفنانين والكتاب والأدباء، ألهمهم لينحازوا للجمال، حفزهم ليحتفلوا بالفن، حرضهم على أن يدمنوا الإبداع، وأوصاهم بأن لا يكون لهم سقفاً دون السماء. أليسوا أبناء وطن موقعه فوق هام السحر؟ اسمحوا لي أن أرحب باسمكم جميعاً ببدر القصيدة وشمسها، بدر الفن وضياؤه، بدر الأدب وإشراقه. يحار المرء كيف يقدم بدر الشعر وقمره، ويحق للقمر إذا اكتمل بدراً أن يفخر به محبوه قبل أن يفخر بنفسه. يقول مبدعنا: إن بعض الغرور في الشعر ضروري، على أن لا يكون غروراً بما أنجزت بل بما ستنجز. وكأن المتنبي يتحدث عن صفات البدر عندما قال: تلذ له المروءة وهي تؤذي، ومن يعشق يلذ له الغرام. تواضع بدر بن عبد المحسن كالمطر، يهطل بسلاسة لا بتكلف، مع أنه ينطبق عليه بيت شعره الذي يقول: أنت الذي باسمك تضيق الحناجر، لو انطقوا بك همس سمعوا بك صياح. خلق الأمير أو خلق الأمير ينطبق عليه بيت الفرزدق، إذ قال: يغضي حياء ويغضى من مهابته، فما يكلم إلا حين يبتسم. فالحين يوم ابتسمت بيكلمك الله يحييك. قابلت سموك سمو الأمير مرات عديدة، على تحت الكاميرا وبرا الكاميرا، وتعلمت منك أن أعقد صداقة بالنظر مع ساعتي قبل اللقاء، وكيف الثواني ما تمر والشمس ما تنوي المغيب. علمتني أن الحبيب دايم حبيب مهما هجر، أشعر الآن بكل الفصول بالغيم والمطر، بين القلم وأصابعي والورق شوق، 40 حول 20 حول من كتبت القصائد، أشعر بأنني أعرفك جيدا ككل من يجلس أمامنا ومعنا هذه الليلة. أحسب أني قبل الأمسية وبعدها واحد من الآلاف بل من عشرات الآلاف المعجبين والمحبين. أشعر بزهو يا أمير الشعر، لأني سعودي من هذه الأرض الطاهرة، لذلك اسمح لي أن أناديك بسيدي الأمير الشاعر، لأنك ولأنني ولأننا جميعا نغني معك: الله البادي ثم اجد بلادي، ديرتي غيرتي، حبي اللي في العروق جارف دافي صدوق. أيها البدر، إن لك قبل ذلك ميزة ليست لغيرك، فأنت زارع تراب نجد نفل خزامة بالكلمات قبل الربيع، وأنت المعلم الذي يبرر الخيبات ويعتذر عن كل شيء إلا الهوى، ما للهوى عندك عذر. حين أتذكر قصيدتك كتبت: ما كني على الشعر مسبوق، وقريت: ما كنا في قصيدي جديد جدايد، ونزفت لين تعبت لحصل عروق، وسهرت لنمسة نجومي قلايد، وصرت الليالي بين عاشق ومعشوق، وصرت الوصل ما بين حاضر وبايد. اسمح لنا جميعا يا أمير الشعر أن نقول لك اليوم بكل فخر: أنت النخيل وشعرك ظلال وعذوق، وأنت السحاب اللي على الناس جايد. حدثنا الليلة كأنها الليلة التي لا تشبهها أي ليلة، حدثنا لأننا في قاعة إزراء بحضور البدر نشعر بأن يوم السعادة العالمي هو ليلة لقائنا بك. إنها ليلتك يا أمير الشعر. شكراً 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 يا تركي.